الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم الذين هم يراءون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم الذين هم يراءون ويمنعون الماء
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.